كل من يحب علي والحسين فهو من اهل الجنه. هاي انا قريتها لان الله باكر يحاسبني اذا حكيت زايد. مكتوبة بالغيم يعني. مكتوبة بالغيم الكتابه، ما شايف تصير غيمة يصير هيك حركات بيها. لا كتابه انا اقرا وكتاب طبيعي حتى انجليزي، فمكتوبه كل من يحب علي انا. ايه راح طلعت منه؟ اي منها تطلع، من يسمونها الف، منها تطلع من فمك وخشمك. هاي الفتحة. حين ما طلعت سلخه الروح عن الجسد هسه. زين. سكنت على السقف مال المستشفى اللي تقريبا 4 امتار هو اقل. يعني روحك طلعت منه؟ طلعت منه. شفت روحك؟ الروح قام تشوف الجسد. روحك تشوف جسمك. الجسد هذا الجسد ظل لحم بالي. ظل لحم ثابت. زين. جثة هامدة بالقاع ما له دخل. الروح بقت هي تشوف وهي تسمع. روحك لا تشوف جسمك. الروح اكبر من جسمي ب3 مرات. اي هيك انا يعني روحي واعرف حدودي، اعرف قياسه. سالت كانما سالتها انا اسال روحي، حسيت مرات تسال روحك. اريد اروح فلان. تسال روحك، روح انت تسال روحك. طبعا. يقول لا ما اروح فلان، يجوز نايم. مو شيء مثل مرات. زين. اريد اروح فلان القاه طالع. تسال روحك وتجاوب روحك. زين. فانا لما اسال نفس الحكي، نفس اللي احنا نسويها. هذا سألت روحي. الشخص ورا ما سحب روحك اختفى؟ اختفى. لا كانما هو يعني وياك. اي كانما مصاف الي بس ما يعوفني، بس ما اشوفه. ما شفته. هنا صار عندي سألت روحي قلت شو اكبر من جسدي؟ جاوبتني على السريع بيني ما بين نفسي. قالت اي كنت محبوسة بهذا الجسد ويلا احمله لان جسم ثقيل. يلا شيله ثقيل. بعد على جثتي اطباء والمستشفي مختبوص. لسه وقفتوا عليهم. اي علي طبيعي اسمع واشوف. اي بس ما حد يسمعني. زين. بعت على اخوي ممدد ومعقله مغذي وفاقد الوعي. اصير علي شبيك ما حد يسمعك. يعني تحكي اخوك ما حد يسمعك ابدا. روحك بصف اخوك. لا بالطوارئ. يعني روحك انا مرتة النساء. اي بس تشوف اخوك. اي بس جسد اخوي قدامي جسد. يعني لا الجسد. يعني روحك يم اخوك بس ما تحكي ما يجاوبك. انا اشوف كش. اباع علي مثل ما هسه عليك اباع هيك اباع على هاي نفس الحالة نظره طبيعية. بس اخوي بغير. زين. بس شلون اخترق وباع عليه؟ جايك بالحكي. زين. هنا صار عندي كانما يعني فد شلون فد متر رجعت لي ورا فد متر دخلت شلون انبوب هيك دائري مال نور. النور احنا نسميه هذا الضوء نور، الشمعة نور، بس هذا يوجع العيون. هذاك ما يوجع طبيعي تباع بيه كانما عادي. بس صعدت بيه كانما بس غمض هيك فتح انا فوق صعدت. بالسماء. بس غمض بالسماء. صعد على السماء. حين ما صعدت راسا قالوا لي انت على السماء الاولى. منو قال لك؟ هم يحاجوني. صوت. الصوت. بس النور نفسه هذا. ايه. هم كانما مرافقينك. بس ما حقني انا اشوف. كل انسان له حقيات اكو يشوفون انا ما شفت. هاي روحك بس روحك انت روحك وياهم. روح وياهم وصوتهم وياي. مشيت اول ما حين ما صعدت يقينا اعرف وعرفت الجنة. مكتوب على فوق عليها هي شلون كانما احنا نسميه مثل نفق هيك دائري نص دائرة العلو 6 امتار والعرض 6 امتار كانما. هذا دخلت به انا. انت قالوا لك انت بالطبقه الاولى من السماء؟ اي انت بالسماء الاولى انا 7. قال انت بالسماء الاولى. قالوا لي. باعت هيك لي فوق لقيت قطعه مكبوء يعني كبيرة جدا جدا كبيرة كلش يعني مكتوبة كانما بالغيم كل من يحب علي والحسين فهو من اهل الجنه. هاي انا قريتها لان الله باكر يحاسبني اذا حكيت زايد. مكتوبة بالغيم يعني. مكتوبة بالغيم الكتابه، ما شايف تصير غيمة يصير هيك حركات بيها. لا كتابه انا اقرا وكتاب طبيعي حتى انجليزي، فمكتوبه كل من يحب علي انا قريتها حسيت بالاطمئنانيه. زين. هنا من طبيت برحمة الله الواسعة نمشي على النور، شلون نسميه غيم؟ زين. بس هو نور. من طبيت حطيت رجلي برحمة الله الواسعة حسيت، ايش حسيت؟ حسيت بالامان. بالحرية، بالراحة الابدية، برحمة الله الواسعة. ما حد اجاك وصل لك؟ هسه انا حسيت بيهم. حسيت بيهم. يعني النسيم مال الهواء شلون نسيم الصبح نقي. زين.